هاد القطة قصها طويلة وما كان لاش نبقى نعاودها لكم كل نهار وليلة. ومن نهار جات وانا مراقباها كيف الهبيله، ما بقيت نتحرك ولا نمشي عند الفاميله. ها هي مسكينه زولات العوينة الثانية، ما بقى بيدي ما نعمل، لا حيله لا وسيلة، غير ندعي ربي يفرج عليها، حيت هي فرد من العائلة وما نقدرش نفرط فيها. ها انتم اخوتي، يلا هديتها عند الطبيبة هاد النهار هذا، وحيدت ليها ديك العوينة الثانية اللي بقات ليها مسكينه، كانت مقيحه ضروري خاصها تحيد حيت كتسبب ليها ازعاج. وها هي الحمد لله مرتاحة وعاجبها الحال. شدوها البنات اللي عند الطبيبة، دوشوا لها مسكينه، ضربوا لها واحد التدويشه ديال الغدايد، حيدوا لها داك الوسخ مسكينه، حيت اش كدير كلشي تحت منها. واخا كنقيها غير ب les lingettes، ولكن ماشي كافيين حيت ما كتخلينيش نغسل ليها وما كنبغيش نعذبها حتى هي.